سلام سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. انا الحمد لله في نعمه. مرحبا بكم في روتينات ام جواد DZ. لاول مرة دخلت تشوف القناة نقول لكم ما عليك غير الاشتراك وفعل زر الجرس باش يلحقك كل جديد، ونقول لكم صحة عيدكم وعيدكم مبارك، وكل عام وانتم بالف خير يا البنات، وينعاد علينا بالخير والصحة والهنا. بعد هاد الغيبة طويلة اللي غبتها عليكم، ليكم وحشة كبيرة يا البنات. هاد la vidéo للأمانة كنت درتو قبل رمضان وما قدرتش باش نحطو باش نديرلو مونتاج et tout، حتى لليوم قلت يلا ندير مونتاج لهاد la vidéo. فيه شوية تاع شطارة، شوية تاع تقشطوا على يديكم وتنوضوا، متوحشتوش معايا شوية هاد الروتينات يا البنات. كما راكم تشوفوا هنا غير كنت نوض الصباح، ديت جواد la crèche وصلته ووليت يعني قباله لهذيك la chambre نلقاوها مرونة كيفاش تصبح هذيك الدعوة. خرجت هكا الفراش كامل يستهوى، وكنت يعني فتحت كامل التواقي باش الدار تستهوى مع صباح ويدخل هذاك الهواء نقي والسميشه الله الله. هنا الحوايج بعد ما كنت غسلتهم درتهم هنا برك هكذا يضربهم شوية هوا، وراني نحي فيهم وقلت نطويهم على جال نحب غير نحي الحوايج نطويهم directement، لخاطرش من بعد نفشل عليهم. الا فت خليتهم نفشل عليهم، jamais الا خليتهم. c'est pour ça غير نحيهم قباله، نحي من ونطوي من. كاين بزاف اللي يخلو الحوايج في السلة هكذا 2 jours 3 jours 4 jours، ça dépend كل واحد وكيفاش موالف. mais هكذاك راحين يتكرفصوا لنا كامل الحوايج تاعنا، ماشي كيما غير نحوهم نطووهم مباشرة. خملت البنك تاعي هنا، كان عندي شغل خفيف يعني ماهوش هذاك الشغل العميق ولا، درت غير هكذا فرشت البنك تاعي، كنست الدنيا، جوزت هكذا la poussière، غير خفيف خفيف يا البنات كيما راكم تشوفوا. من بعد خرجت هنايا اديت معايا بنتي صوفيا في مدينة البليده كما تعرفوا، باب السبت وبلاصة توت بزاف شابه. هذيك la placette وبلاصه العرب هنا وين يبيعوا الحوت كما راكم تشوفوا، راهو يشهي كي جزنا عليه. بنتي قاعدة تقول لي حوته حوته حوته، قلت يلا اليوم نديرو حشا الحوت. شريت هنايا ال dorade وشريت شوية هذا ال faux merlan وشريت le chien de mer بزاف مليح للاطفال. كاين le chien de mer وكاين le chat de mer بزاف مليح للاطفال يا البنات. فيهم كامل les vitamines كيما نعرفوا، صوالح تاع الحوت et tout تاع البحر كامل ملاح لصحتنا و surtout لصحة اولادنا. هنا غير دخلت قلت يلا الحاجة الاولى اللي نديرها juste فرست كامل هذاك الحوت. من بعد غسلت هكذا، كان عندي غير هادوك الماعن تاع القهوة البلاس وهذاك الفنجان الصغير. وبعد ما كملت نقيت هذاك الحوت et tout قلت يلا على جيه نجوز دوكا نغسل هادوك الماعن ونقي كامل potager تاعي. كيما قلت لكم هذيك بلاصة العرب وباب السبت وبلاصة توت بزاف هايلة، فيها les jeux تاع دراري البنات، فيها وين يقعدوا ولادكم، وين تقعدوا نتوما، بلايص بزاف شابين. يعني كي تروحوا surtout الا رحتوا صباح ولا فيها واحد القعدة بزاف شابه. شوفوا حشيه كيكون كاين الغاشي، ça dépend كل واحد كيفا، كاين اللي يحب الغاشي normal كيما انا شوية نحب هكذا ندي ولادي الا كانوا حابين يلعبوا ولا normal نجوزهم حشيه هكا باش يلعبوا. mais صباح هكذا كي نجوز ولا نقعدوا عندها قعدة spéciale هذيك مع الصباح. juste هنا القارص كنت نديكوري فيه. هنا لحقت الحشيه درت هذاك ال dorade تاعي قباله يطيب، والوصفه تاع هشام كوك بزاف بنين يجي هايل، déjà نجرباتو من قبل من عنده هاد الوصفة تاع ال dorade تاع هشام كوك، وصفه رائعة يا البنات. والروز تاعي راه يطيب من هيك، والبقراج تاع لاتاي bien sûr كيما نعرفوا الحوت لازم له لاتاي بعد ما نتعشاو et tout لازم نضربو هذاك الفنجان تاع لاتاي. ورحت قباله تانيك نقلي هذاك le chien de mer ال faux merlan. mais كيما نعرفوا الدراري كيفوتوا يشوفوني لازم يطيبوا معايا. شوفوا حبيت نوري لكم هنا واحد الطريقة تاع المعدنوس باش ديكوريو les plats تاعكم. تحكموا المعدنوس تاعكم وتقطعوه. تحكموا شوية معدنوس تيبسوه هكذا في سميشه ولا تخلوه يبس، ولا كيما انا حنديرو في ال micro-ondes واحد دقيقة ولا في ال micro-ondes. بعد ما يبس نديرو هكا في الصفايه، ولا تقدروا تنحوه كامل من الغصان قبل ما ديروه يبس، يعني تخلوه غير الورق من بعد تفتوه برك يولي لكم فتات يعني هكذا. انا هذا الديكور شفتو من التيك توك يعني وجربته ملي سيتو وليت ما نستغناش عليه. شوفوا راح يتفتت كامل معاكم، راح يولي بودره. هاوليكم وجدت les plats تاوعي هنايا، هذاك القارص اللي كنت وجدته، المعدنوس، ورحت هنا باش نقلي هذاك. وجدت la farine et tout، وجواد وصوفي قالوا لي ماما نعاونوك. كيما راكم تشوفوا انا عيني عليهم، وباباهم تاني راه يعس معاهم فيهم مورايا، ويعني عيني عليهم. جواد قال لي انا اللي نقلي، انا اللي كبير. قلت له يلا مالا. جاب هكذا واحد الكرسي صغير وقعد زعما هكا يوجد معايا، خليته دار رايو هو فرح، وانا يعني ما نكذبش عليكم كنت نعس فيه كتر من اللي نقلي. وصوفيا ملهيكا كانت ترمد له في la farine وفرحوا وعجبهم الحال هكذا باش ياكلوا لي هذاك الحوت. بعد ما كملنا شتو ال plat كيفاش مستيكي الله الله بهذاك المعدنوس et tout. غير كملنا باش ما نطولش عليكم la vidéo، اختصرت يا البنات، غير كملنا تعشينا رحت مباشرة هكذا نقيت هذاك ال potager تاعي. كما نعرفوا الحوت شوية صامت في الريحة تاعو et tout، نقيت كامل هذيك الدنيا. من بعد رحت كملت التحضير تاع لاتاي تاعي، خلطته هكذا باش يجي بنين. ورحت وجدت السنيوه تاع لاتاي. كما نعرفوا انا كل ما ندير يعني هكا مرقاز ولا حوت ولا chaque jeudi لازم يكون حاضر فيها هذاك لاتاي. حتى ولادي تعودوا كل خميس يقولوا لي ماما اليوم ما فكاش اتاي حفلة يعني تعودوا على هذيك كل خميس اتاي حفلة. طويت les papiers، عمرت هنايا السكريه تاع السكر، منين داك على منين داك هكا نتهلاو شوية في رواحنا يا البنات، ماشي غير مور الشغل لشغل لشغل، لا لا منين داك كل واحد شوية يقلش عمره يقلش روحه هكذا بحشه شباب، ديكور تاع العشاء تانيك في la table في les assiettes. هنا كان عندي شوية جوز، هذا الجوز يعني ما نكذبش عليكم كنت ما شريتوش، قلت لكم هاد la vidéo تاع قبل رمضان يعني كان متاع العام. هاوليكم واش وجدت يا البنات، شوية شوية كاوكاو هذا ديدو تاع الفراق مع شوية فريزه و pistache، والحمد لله يا ربي. يعني ضربنا هذيك القعدة وقصرنا، ولادي فرحانين surtout كي طيبوا الحوت. نقول لكم يا البنات هاد la vidéo تاع هذا هو la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله يكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وفعل زر الجرس باش يلحقكم كل جديد و j'aime. وفي انتظار فيديوهات اخرى ان شاء الله في مناطق لالعاب الاطفال يا البنات، راح نشارك معكم كامل وين ندي اولادي. في امان الله، سلام.